Munzer al-Jabari, a Palestinian vlogger, creates short videos on the daily life of his pet, a German shepherd named Lucy. He posts the videos regularly on his social media account, hoping to break local people's stereotype about the furry animals. Al-Jabari came up with the idea in late 2020 when he noticed the negative thoughts some local residents had about dogs and raising dogs. والله أنا عن طريق تواصلي مع تيك توك وفيديوهاتي وعن الناس اللي يعني أنا بوصل لهم فكرة إنه الكلب ذكي، الكلب يعني احكي معه، اتعاملوا زيه زي أي واحد، ما تميزوش عن البشر نهائيا، لأنه عنده عقل، بفكر، عنده عقل، بحس، يعني عنده كل شيء، يعني شو بيحتاجها الإنسان عنده، بكفيك حنيته. لوسي بالنسبة إلي كل حياتي، جد مستحيل أقدر أستغني عنها. أنا لوسي يوميا بتاخذ معي من 4 ل 5 ساعات وأنا عندها، كل فراغي عندها، بين شغلي للوسي، بين إني أقعد أحكي معها، أضل أمارس معها، أطلب منها إشي جديد، أعلمها إشي جديد. بالشغلات هاي لوسي بالنسبة إلي صارت جزء من حياتي. والله لوسي جبتها عمرها كان شهر، جبتها من واحد صاحبي، اعتنيت فيها، دربتها، ضليت معها، قضيت معها وقت كتير. صرت أدخل على النت عشان أول مرة بدرب كلب، يعني ما بعرفش، صرت أخذ معلومات عن طريق النت، كيف أتعامل معها، كيف شو بتاكل، شو لازمها كتطعيمات، كأي إشي بتحتاجه الكلب. يعني لوسي اللي اكتشفته فيها إنها بتحفظ فوق 130 كلمة. صرت أحكي معها حكي، روحي جيبي، في لهم مكافآت، المكافآت هدول الكلب ما بيعرف كيف إنه عمل الطلب صح أو غلط، إنه لما تعطيه مكافأته إنه هذا الإشي صح. عشان هيك ضليت مستمر معها سنة سنتين، ما يئست، بس بدها صبر ووقت. أخذت معي وقت كتير أيام الكورونا، أيام الكورونا عطلنا عن شغلنا، كان بجود 3 شهور 4 شهور. في الفترة هاي أنا 24 ساعة معها. Al-Jabari shares videos about pet raising and pet training, encouraging local people to adopt stray animals. His account has so far attracted over 30,000 followers and harvested more than 3.2 million likes. At present, there are no accurate statistics on the number of pets in Palestine, nor is there a law for animal protection. For future plans, Al-Jabari hopes to establish a shelter in the West Bank to protect and save the animals from violence, torture and killing.